السلام البنات، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم غادي نقدم لكم بوزروك او بلح البحر بطريقه جديده وبصلصه رائعه، نتمنى تعجبكم. غادي ناخذ المقله ونديروا فيها الزيت البلديه، زيت العود، ونديروا بصله مخلطه، البصله مشلضه رقيقه بحال هكا. هاد الوصفه كدير بزيت الزيتون. غادي نزيدو واحد شويه ديال الثومه المحكوكه، واحد شويه ديال البزار، شويه ديال الملح، ما نكثروش. دابا نزيدو عليه بوزروك من بعد ما دبات لينا البصله. دابا غادي نزيدو واحد نص كاس ديال عصير الحامض. صافي، ونديرو على نار مهيله ونخليوه يطيب. نزيدو عليه واحد شويه ديال الفلفل الالوان، نزيدو واحد شويه ديال لي شامبينيون، وغادي نزيدو واحد شويه ديال الكريمه ديال الطبخ. هاد الطبق ديالنا غادي نزينوه بواحد شويه ديال المعدنوس من الفوق. نتمنى الفكره ديال اليوم تعجبكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.